ناس تحتاج تروح الى اقصى جنوب الجزائر تمنراست. يلا مرحبا بنا في قلب اهجار تمنراست، العاصمة العالمية للسياحة الصحراوية. Ça fait plaisir. وهذا ادرار نهجار ايغاهن من اشهر المعالم هنا في تمنراست. أجواء رمضان في تمنراست. عليك الكسرة في قلب تمنراست، بسم الله ما شاء الله. يعجنوها هنايا في هواء الطلق direct. اجواء رمضانيه رائعة ومختلفة عن باقي الولايات. اما في سوق تفسيت غير يماك وباباك ما تلقاهمش فيه. ما كاش فرق بين الابيض والاسود ولا بين الجزائري والاجنبي. الجزائر مليحة. جزائر مليحة محمد. الحمد لله. انت صايم؟ الحمد لله، نعم. الحمد لله. هذا من النيجر. الافارقة صايمين والروحانيات في كل المساجد، ناس مضيافين وكرامة. زين كاع وداروا لي مفاجأة، والله ما على بالي باش. من الفواكه المشهورة هنايا في تمنراست عندهم الأناناس وعندهم أيضا المانجا موجودة بكثرة، يستعملوهم في رمضان في كل أيام عادية. زنبو، الوزوازه، الطماطيش والختيم. من الأطباق الأكثر استهلاكا هنا بتمنراست. القعدة التقليدية نتاعنا يكون فيها هذا سبير وهذا أهور. في بلاصة الشربات هما يديروا العصير بالأناناس والمانجا direct، طبيعي 100%. في بلاصة شوربة فريك عندهم هنايا أليوة اللي كنا نصوروها مقبل في الأعشاب، محبوبة ناس تمنراست. وهذه الغجيرة هذه يشربوها بزاف في السحور لأنه تحكم العطش، فيها تمر يابس وتكماريت يابسة والبشنة، وفي الأخير تختمها بكاسة تاي مع قعدة صحراوية. تهلاو في روحكم، خير وخليها عليا. سلام.